السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله هقول لكم على علاج للرفة اللي بتحصل لما بنركب الظرف ده في الميني كرافت عشان نركب بنط رفيعة. بصوا كده معايا لما بنشغله، يعني في رفة بسيطة تمام. فدي ممكن تخلي الثقب اللي احنا بنعمله ما يبقاش دقيق قوي. انا هنا مركباه في الجهاز على طول مش في الوصلة المرنة. تمام. بعمل ايه؟ بركب الاول، اشيل ده كده خلاص. وطبعا انا عامله لكم فيديو قبل كده، ان شاء الله هحاول اسيبه لكم في الوصف، ازاي عملنا قطع زي دي، بس طبعا بتبقى قصيره، يعني بندخل يا دوب احنا محتاجين كده. فالجزء ده كله بنقصه، اللي هو اللي تحت، يعني بنقص حوالي سنتي، سنتي ونص، او 12 ملي من القطعه اللي هنستخدمها مع الظرف بتاعنا ده. تمام. فانا بركب قطعه من قطع الحفر اهي، بتاعت حفر الخشب، بركبها كده. والاول بعمل كده زي مكان، يعني مجرى ثواني اهي. فلو انا هعمل الثقب في الجزئيه دي اهي، هعمل بس حفره صغننه كده. خلاص، انا بس حددت للجهاز مكان يبات فيه، او اللي هي البنطه تبات فيه. هرجع بقى افك ده كده زي ما قلت لكم. الاحسن طبعا ان احنا نكون قاصين، بس انا مش هقص دلوقتي، هركب في السريع كده اتاكد ان هو تمام، وابدا اعمل عمليه السقط. الاول بس اثبت السلاح بتاعي كده، تمام. لو لقيت وقف زي ما احنا شايفين كده، انا بس بزود السرعه شويه عشان العزم يبقى اكتر اهو. وكده قدرت اعمل الثقوب الرفيعه اللي انا عايزاها بمنتهى السهوله. نفس الحكايه لو انا هثقب هنا، هشوف كده هيشتغل على طول كويس ولا لا. دخل اهو من غير ما احدد اي حاجه، فالموضوع سهل ان شاء الله. برضو نفس الحكايه هنا، بس برضو بنقول تحسبا ان في رفه او كده بنعالج الجزئيه دي. كده انا اعتقد ان هو فك، عشان كده حصلت الرفه. شايفين ده عايز يتربط بس شويه. يا رب تكون المعلومه مفيده ليكم. ما تنسوش بقى لايك واشتراك في القناه، واشوفكم ان شاء الله فيديو جاي. مع السلامه.